كلمات الشاعر المعز رمرم من ديوان أطياف الخيال. أيا بدر بسماء قلبي قد تربع، أهديك كل لحني وفي كل مقطع، هواك بالروح والقلب قد أوجع، القلب إليك أنتي قد تضرع، يا من في الوريد جرى وفي الدم قد تجمع، الهوى ولحون شوقك المحمومة بالنفس توجع، أهديك أعزب الألحان لقلبك، أحبك وحبك قد يشفع، أيا محبوبا هو السلوى، يا من وصله كل البنى وكل مطمع، حلاوة القبلات المحمومة نتراشقها، تطرب الروح وما بين الأضلع، وأشواق الهوى ساخنة، أيا مليكتي لحبك أخضع، حب وغرام، أشواق وهيام، هواك سيمفونيات لحون محمومة، وأبجديات غرام في عوالم غير معلومة، تطربني تلك الضحكات لحظات بالشغف مشحونة، لهمسها أنصت وأسمع عبارات الغرام الشغوف مشحونة، نتهامس الغرام كأوراد المنظومة، لقلبي قد امتلك وعلى عرشي تتوج وتربع، أهديك أعزب ألحان حبي علها لديك علها تشفع، فوا رحمتاه بقلب صب عاشق قد بات يتوجع. كلمات الشاعر المعز رمرم من ديوان أطياف الخيال.